هيا كون جات الدنيا دنيا كون ولادي هما اللي يقضيو. يظلوا راقدين. تقعدوا. الخميسي نوض، وش الصيام هذا؟ افطر خير. الخميسي يوش بيك يا شيخ، صباح ربي خلينا نرقدو ويرحم والديك. وش من صباح هذا؟ راح يذن العصر. ايه كي يذن المغرب ونوضني. بسم الله الرحمن الرحيم. نوض نوض. وهذا غالبو رمضان. انا نروح نقعد مع البشرية في الظل نقارع جو حتى يذن. اناني خارج، جيب معاك البن والشربات. يهات يا شيخ وانا منين؟ يكون عطا ربي كنتم اللي راكم تخدموا عليا. هاك البن نجيبو من مزلوق والشربات من عين عباسه. عين عباسه. نوض انت عندنا bricole، نوض ريبو الحيط هذا ونعاودو نبنيوه قبل ما يذن. نركبو barreaudage ونريقليو القصعه، امراحونا اللي شان وكل. نوض نعاودو ال carrelage، نوض. او انت على ما درتيش الدبشه في الشربه علاه؟ ديريها من درك باه تضرب بالريحه، جاي تنعتي لي والله. انا راني سخفت على البوزلوف، نجيب راس بقرة ونجي. وهاد الخيوط علاه راهم خارجين هكذا، كل ما نخدمهمش انا واحد ما يمسهم. طفي ال compteur منا ورايح تسحروا من يهبط ال compteur منا للربعه باش يشعل. نعت لكم انتم متقلشين في البرود وال climatiseur وانا حرقتني الشمس في السوق، ونزيد انا اللي نسلك تريسيتي. ورا ال pince وهذا لا موشي chargé. ايه فزد لي chargeur والله راح تريسيتي. ايه ال compteur وهابط. يو شكون طفى ال compteur؟ شكون؟ طا طا طني طا طا.